Alors bonjour, aujourd'hui on va voir les propriétés de la tortue. Alors on commence par les propriétés de position. Alors on a trois primitifs, la primitive pose, x et y. Alors pour la primitive pose, ça sert à retourner la position courante de la tortue. Alors par exemple, en écrivant pose, كترجع لنا la position sous forme ديال أفصول وحده الأورتو. Par contre, x كتردنا غا l'abscisse, alors l'offsol, et y retourne l'ordonne. Alors on va pratiquer des primitifs. Alors on va pratiquer les trois premiers primitifs alors qu'on a pose au x et y. Alors dans ce cas, on dit on pose. Alors كما كتشوفوا معايا هنا le résultat c'est que fait de 0 0. alors بمعنى ان السلحفاه البوزيسيون اللي فيها دابا حاليا هي 0 0. سي بون. alors الا مشينا حتى سيدينا اكس بوحدها كتعطينا 0 يعني الافصول و y حتى هي كتعطينا 0. alors غادي on va dans ce cas alors غادي نشدو السلحفاه on va غادي نحولوا ما يسمى بالاورتوب ديالها. alors dans ce cas avance 100. alors في هذه الحاله اش كيوقع السلحفات كتطلع الفوق ب 100. alors الا مشينا حتى درنا بوز alors بوزيسيون alors كما كتشوفوا معايا الافصول بقى 0 ولكن الاورتوب ولا 100. alors سي توتالمون نو. alors الا مشينا حتى درنا y dans ce cas كتعطينا y est égal à 100. alors on va saisir tourne droite 90. c'est bon. on attendra avance 50. alors هي تحركتنا déjà. alors dans ce cas نشوفوا x شحال ولات كتساوي. alors x ولات 50 وإلا مشينا حتى درنا بوز اوتوماتيكمون غتعطينا لا نوفيل بوزيسيون اللي هي 50 في الافصول و 100 في الاورتو. alors je vais par exemple utiliser td 120. alors tourne droite 120 et après je vais par exemple avancer par 300. c'est bon. on dirait pause pour récupérer la position. alors كما كتشوفوا معايا la position دابا ديالها هي ناقص 99.9 ما الى ذلك وما الى يعني. alors généralement باعتبار ان هذه النقطه هذه هي 0 0 alors هنايا حنا اوتوماتيكمون حنا في لابارتي نيجاتيف في الافاصيل وفي نفس الوقت في الاراتيب. alors كما كتلاحظوا معايا الافصول عطاتنا واحد تقريبا ناقص 100 والارتوب ناقص 160. alors ensuite on va voir d'autres types de primitifs qui servent à manipuler les propriétés de la tortue. alors par exemple si on veut que la tortue soit visible ou bien invisible à l'écran ou bien la couleur avec laquelle la tortue écrit. أنا نشوفوا دي بريميتيف premièrement اللي كتجعلنا اللي كتبين السلحفاة في الشاشة أو كتخفيها و d'autres primitifs de couleur الألوان اللي غتكتب بهم السلحفاة. alors on commence par montrer montre tortue plutôt. alors montre tortue ou bien mt rendre la tortue visible à l'écran. يعني ملي كنديرو mt في هاد الكا la tortue كنقدروا أننا نشوفوها. par contre إلا درنا ct ou bien cache tortue la tortue devient invisible. alors في la deuxième partie غادي نشوفوا montrer et afficher la tortue. alors plutôt afficher et faire disparaître la tortue. alors مثلا كما كتشوفوا معايا هنا ديجا السلحفاة راها باينه. alors بغينا مثلا ما تبقاش تبان alors كنستخدموا cache tortue. alors كما كتشوفوا معايا السلحفاة ما بقاتش تبان. on peut toujours utiliser ct. نقدروا نستخدموا الاختصار ديالها اللي هو ct. on peut toujours utiliser montre tortue باش نافيشيوها. alors on passe maintenant les outils de la tortue. alors l'outil généralement la tortue ملي كنحركوها كترسم لينا كتخلي لنا واحد ليفي. داك ليفي اللي كترسم لينا كيتسمى افي دو كريون. alors ديك ليفي دو كريون نقدروا toujours le manipuler. alors généralement la tortue le cas normal كتكون activée déjà baissée. ça veut dire baisse crayon بمعنى ان القلم كيكون محطوط فوق la surface ou bien la zone de dessin. alors une fois
la tortue ça bouge sur la zone automatiquement il écrit يعني كتكتب في نفس الوقت alors que الا استخدمنا le crayon ou bien LC la tortue dans ce cas كتكون هزه القلم ça veut dire même الا حركناها بافونسي ou bien reculer ما غتكتب حتى شي حاجه و généralement اذا مثلا كتبنا ديجا on veut par exemple supprimer une ligne اي واحد سطر من بزاف ديال السطور اللي رسمناهم on peut toujours utiliser gomme. Alors gomme ou bien géo, c'est la primitive qui sert à effacer les traits. كتقدر تمسح لينا دوك les traces ou bien دوك les lignes اللي ترسموا من طرف السلحفاة. Alors passons aux pratiques pour voir cette partie. Alors, on va voir les outils ديال la tortue اللي كتخدم بهم. Alors on va avancer 50. الوغ كما كتشوفوا معايا ملي كيكون عادي في لوكا عادي كيكون خدامين بالبيس كريون الوغ القلم كيكتب الوغ مثلا بغينا نحركوا السلحفات ولكن بلا ما نرسموا الوغ دون سو كا غندير لو في كريون الوغ ال سي الوغ دون سو كا القلم ما بقاش محطوط في الزون دو ديس وغندير افون 50 جو ميكسكوز الوغ جي اوبليي ليسباس الوغ افون 50 الوغ كما كتلاحظوا معايا هاد المره ولات السلحفات كتزيد سون ديسيني ما كتخليش واحد لو تريم موراه الوغ باش نرجعوا للوكا العادي ديالنا الوغ كنديروا بي سي الوغ هاد اللي هي بيس كريون ومن بعد نديروا افونسمون جديد اللي هو باغ اكزومبل 50 الوغ حنا رجعنا كنرسم سي بون الوغ سوا ديزون بغينا نمسحوا هادشي كامل اللي كتبنا الوغ اون بو توجور اوتيليزي غوم او بيان جيو الوغ غوم و جيو بجوجهم بحال كنختاروا وحده فيهم طبعا الوغ ملي كندير غوم الوغ دون سو كاس السلحفات كتولي كتمسح اي لين تلاقات بها الوغ كما كتشوفوا معايا السلحفات كانت رسمت انا 50 خلات 50 خاويه وزادت رسمت 50 اخرى الوغ مثلا الا بغينا نمسحوا هاد اللين كاملين الوغ غنديروا ريكولي 150 الوغ ريكولي 150 غترد لنا السلحفات الموضع ديالها الاصلي وبما اننا ديجا اكتيفينا غوم الوغ اي لين جات في هذا الخط هذا اش غيبقى عليها وي غادي تمسح il va être effacé alors مثلا بغينا نرجعوا نخدموا بالقلم alors مين كنجيو نخدموا بالقلم دون سو كا ما واخا ندير بيس كريون وكندير افونسي باغ اكزومبل 100 alors دون سو كا كنلاحظ بان ما كنكتبش علاش لحقاش لا غوم اش كدير كترد القلم اللي كنمسحوا به alors كترد اللون ديال القلم اللي كنمسحوا به بيض الوغ كما كتشوفوا معايا الا جربنا لا بريميتيف سي سي اللي غادي نشوفوها من بعد في هذا الكور هذا الوغ كتعطينا 25 25 25 الوغ هاد لي 3 فالور راه هما لي فالور ديال اللون الابيض الوغ باش نردوه الاسود كنديروا فيكس كولور كريون اف سي سي بين معقوفتين غنديروا ثلاثه الالوان اللي هما باش نردو بليتو اسود الوغ 0 0 0 الوغ هاد اللين اللي كتبت معناتها اننا غنفيكسيو اللون ديال القلم اللي كنكتبوا به بالاسود الوغ غندير اونطري الوغ فوالا هات اكتيفات الوغ درت افونسي 50 باغ اكزومبل كنلاحظ بانني رجعت كنلون علاش ترسم بليتو علاش لحقاش رديت اللون الاصلي اللي هو الاسود الوغ ندوزو دابا لي بروبريتي de l'écran ou bien de zone de dessin. Alors soi-disant j'ai déjà maintenant dessiné quelque chose, une forme géométrique ou bien tout simplement des lignes. Alors بغيت نمسح هذاك tout ce que j'ai dessiné. Alors عندي normalement 3 méthodes. كاينين 3 ديال لي méthodes. Chaque méthode عندها des caractéristiques ديالها. Alors on commence par vide écran ou bien VE. Alors VE efface la zone de dessin et réinitialise la tortue à sa position initiale. بمعنى من كندير VE كنمسح الشاشه من جميع الرسوم اللي درت وكنرد لا طورتو لا بوزيسيون انيسيال اللي هي النقطه اللي الافصول ديالها صفر والارتوب ديالها صفر. دوزيامون عندنا البريميتيف نيتواي. الوغ نيتواي اش كدير il efface la zone de dessin mais laisse la tortue au même endroit. يعني كتمسح ليا غير تو سو كو جي ديستيني، يعني كتمسح ليا داكشي اللي رسمت ولكن كنحافظ على السلحفات في لا بوزيسيون في بلوتو في البوزيسيون الاخرى اللي انا فيها ديجا. والاخرى اللي عندنا لا ديرنيير بريميتيف هي init او bien initialize. الوغ init اش كدير
effacer la zone de dessin et initialiser à leur valeur par défaut. Alors كما غنشوفوا من après ça غنشوفوا بان نقدروا نلونوا الكريون اللي كتكتب به السلحفات ونبدلوا الكولور ديال الباك جراوند ديال لو فون. الوغ مين كنمشي نستخدم هذا البريميتيف ديال init الوغ الكولور دو كريون جينيرالمون اللون اللي كنكتب به كيولي اسود يعني كيرجع للحاله الاولانيه باغ ديفو. الكولور ديكرون بلون ما كنكونش لحقاش جينيرالمون ملي كنفتحوا الاكس لوغو كنلقاو بان اللي كيرسم كيكون ان فلاش ما كتكونش اون طورتو. الوغ كنرجعوا للطورتو كنرجعوا بليتو الفلاش ما كنبقاوش في الطورتو اي بلس. الوغ باسون البراتيك دو سيت بارتي. الوغ دابا غادي نشوفوا لي بريميتيف اللي كتسمح لنا اننا نقيو الصفحه. الوغ جو في باغ اكزومبل ريكولي دو 300 نرجع 300 après ندير tourne droit 45. Après je vais avancer de 300. Alors par exemple TG 1120 plutôt, alors TG espace 120. Alors après avancer 150. Alors كما كتشوفوا معايا انا déjà j'ai dessiné une forme géométrique. Alors je veux par exemple effacer هاد الكريون. عندي قلنا ثلاثه ديال لي ميثود. الميثود الاولى شنو هي؟ alors الميثود الاولانيه هي tout simplement nettoyer. alors تنظيف. دون سو كاش كيوقع غادي تمسح لينا الرسم ولكن السلحفات كتبقى بالموضع ديالها كتبقى في البلاصه اللي هي فيها. alors je vais par exemple reculer de 100. après je vais tourner gauche de 120. alors par exemple je vais avancer de 150. après tourne gauche de 80. alors et après avancer de 50 par exemple. alors مثلا في الحاله الثانيه بغيت نمسح بغيت نرد السلحفات للموضع الاصلي اللي كانت فيه في الاول قبل ما نبدا. alors دون سو كاش كندير فيد. alors هي افراغ واكران يعني الشاشه. alors كما الا كليكينا شنو غيوقع؟ غيتمسح الرسم والسلحفات كترجع للموضع الاصلي. وكاينه الكال الاخرانيه alors soi-disant je vais par exemple fixer le couleur de dessin. alors هو الروج par exemple. alors rouge c'est bon. alors غنرد اللون اللي كنكتب به احمر c'est bon. alors نديرو avancer 50. alors كنلاحظوا باننا ولينا كنرسمو بلو روج c'est bon. après غادي ندير fixe couleur fond. alors fixe couleur GF je crois. alors on attend. alors par exemple dans ce cas alors déjà حنايا بدلنا قلنا الكولور ديال الكريون. alors رديناه بالاحمر. alors je vais avancer dans notre 50. alors كما كتلاحظوا معايا هنايا وبغينا نرجعوا للحاله الاصليه اللي حنا فيها. alors soi-disant je vais changer même هاد لا طورتو غادي نبدلها. j'ai les préférences plutôt oui les préférences وغادي نخلي France. alors le choix de tortue. alors je vais par exemple choisir le dragon. c'est bon. ونجيو dans ce cas نديرو init ou bien initialiser. alors dans ce cas كيوقع كنرجعوا للكال الاصلي وحتى من ديك السلحفات كتمشي كنرجعوا للكال الاولاني الى ديجا جربته. اون فوا كتفتحوا الاكس لوغو كتلقاو هاد لو فلاش في الاول ما كتلقاوش السلحفات. alors كما كتشوفوا معايا init كترد لنا لي زانفورماسيون كترد لنا tout ce qui est interface la valeur par défaut. alors maintenant on va voir les propriétés des couleurs. alors généralement عندنا fixe couleur crayon ou bien FCC كنتبعوها بواحد لي زاكولات. وهذوك لي زاكولات خاص الداخل ديالهم اش كيكون ثلاثه ديال القيم. قيمه ار اللي كتحدد دوغري ديال اللون الاحمر روج وقيمه جي كتريبريزونتي لنا قيمه ديال اللون الاخضر وبي القيمه ديال اللون الاسود. الوغ هاد لا ميثود هادي كتسمى لا كولور ار جي بي بالانجليزيه و ار دي بي en français. alors rouge green blue en anglais et rouge vert bleu en français. alors غادي كتسمح لنا de fixer la couleur du crayon هي اللي كتثبت لينا لا كولور اللي بغينا نرسمو بها. deuxièmement عندنا fixe couleur fond. alors fixe couleur fond ou bien FCFG
متبوعه بواحد لي زاكولاد اللي فيهم 3 ديال لي فالور الوغ كتسمح لنا نفيكسيو لو كولور دو فون ديكران الوغ ماشي غير القلم مي بلوتو باش كنرسمو ماشي القلم بلوتو مي لا زون دو ديسان الوغ المنطقه اللي كنرسمو فيها. من بعد عندنا سي سي الوغ كولور كريون الوغ كولور كريون تدير العكس ديال فيكس كولور كريون الوغ فيكس كولور كريون كنعطيوها 3 ديال القيم وهي كتجينيري لنا واحد لو كولور في داك لو كريون الوغ كولور كريون او بيان سي سي كترد لينا لا فالور ديال الكولور اللي ديجا كنخدمو بها. Alors on va voir ça en TP. Après on a la couleur du fond. Alors la couleur la couleur du fond ou bien CF كتردنا la couleur oui mais ديال le fond ou bien ديال le background. Alors passons aux pratiques. Alors maintenant je vais نشوفوا les primitifs ديال الكولور. Alors نبداو باول حاجه. Alors je vais نردو plutôt نردو السلحفات. Alors voilà. Alors c'est bon. Alors نجربو السي سي. Alors كما كتشوفوا معايا السي سي كتعطيني اللون اللي ديجا كنرسم به اللي هو 000 dans ce cas le noir. Alors je vais vous envoyer une liste ديال les couleurs و الكود RVB ديالهم. وكاينه حتى سي اف. Alors سي اف كترد ليا 255 اللي هي الكود ديال لو نوار ديال لو بلو بلوتو ديال لو بلون بلوتو. الوغ كيما كتشوفوا الزون ديال الديسان اولا الفون عندنا بالابيض. الوغ سي اف كتسمح لينا نردوا هاد لا كولور نعرفوا الكولور اللي كاينه والسي سي كترد لنا الكولور ديال الديسان. الوغ جو في باغ اكزومبل شونجي غادي نبدل الكولور اللي كنرسم به وغنبدل حتى الكولور ديال الفون. Alors je vais باش نبدل لو فون كندير سي اف سي جي. alors سي اف سي جي. alors par exemple alors je crois fixe. alors FC FG. alors FC FG و par exemple غادي ندير روج alors احمر. alors كما كتشوفوا معايا الزون دو ديسان كتولي حمراء وغندير par exemple FCC ديال اللون اللي غنرسم به. الوغ غندير باغ اكزومبل جون. الوغ كيما كتشوفوا معايا الا درت افونس 100 السلحفات كتولي ترسم بواحد اللون اصفر. الوغ الا بغيت دابا نرد هاد الكود ديال هاد الالوان بجوجهم اللي هو لو روج ولو جون يكفي ندير سي سي. الوغ هي غترد ليا لا فالور ديال لو جون اللي هي 255 صفر اولا نديرو سي اف. الوغ باش نردو الكولور ديال الكولور بلوتو ديال الكولور ديال لا لين ديال بلوتو ديال لو فون اللي هي 255 صفر اللي هو الكود ديال لو روج. Alors on va passer لهاد لي 3 primitifs ديال لي فenêtres. alors عندنا enroulé وعندنا fenêtre وعندنا close. Alors on va les faire je vais les expliquer un petit peu et après nous allons le pratiquer pour les voir. Alors généralement on roule. alors d'abord عندنا واحد la zone de dessin. ديك la zone de dessin عندها واحد des dimensions عندها واحد الحدود. alors par exemple 500 في العرض وعندها par exemple 1000 في الطول par exemple. alors dans ce cas ملي كنكون كنخدم بالسلحفات ديالي je peux par exemple نعطيها واحد l'avancement اللي كيفوت la dimension. alors généralement la tortue كتكون في السونتر ديال الزون دو ديسان. الوغ سوا ديزون في الطول عندنا 1000 بيكسل. الا مشيت حتى قلت للسلحفات بانها تافونسي الوغ السلحفات ديجا الي في لو سونتر وعطيتها افونسي باغ اكزومبل 600 يعني غادي تافونسي لقدام 600. الوغ كيما كتعرفوا ديجا الطول عندنا 1000. الوغ 1000 الا حدنا النصف ديالها هو 500. الوغ ملي كنقول للسلحفات افونسي 600 كتزيد لقدام بواحد 500 ولكن 100 الاخرى كتكون برا لا زون دو ديسان يعني كتكون خارجه على لا زون دو ديسان. الوغ جينيرالمون لو مود دو فينيتراج اللي كيكون هو فينيتر او بيان اف ان. الوغ في هاد الحاله اش كيوقع السلحفات كتخرج على الزون دو ديسان غير هو ما كترسمش ليا لا لين ما كترسملياش الخط ديك لا بارتي اللي خرجات على الزون ليميت زون دو ديسان ما كترسمش. اذا بغينا نتجنبوا هذا المشكل كنديروا البريميتيف اون رول او بيان نار.
Alors dans ce cas اش كيوقع السلحفات مين كتفوت لي ليميت كترجع للوتر كوتي. alors par exemple وصلت ليميت اللي كاين الفوق vers le nord alors automatiquement كتوصل ليه وباقي par exemple il doit avancer مثلا d'un 100 باقي خصها تتحرك بواحد 100. دون سو كاش كيوقع السلحفات غترجع لنا للاخر يعني لوطر كوتي ديال الفنتر وابري il va avancer ديال بدوك لي نوت اللي بقاو دوك لي با اللي بقاو ما تافونساتش فيهم. وإلا بغينا نتجنبوا هاد لي دو يعني ما بغيناش السلحفاه ترجع لنا لوطر كوتي وفي نفس الوقت ما بغيناش تخرج على الزون دو ديسان كنستخدموا كلوز. الوغ كلوز اش كدير كتولي الطورتو كونفيني كتولي محجوره في ديك لا بارتي دو ديسان soit disant que par exemple عطيناها avance 600 غتعطينا ايرور غتقولنا vous pouvez pas avancer de 600 points ولكن غتحدد لنا par exemple ان لو ماكسيموم دي بوين اللي نقدروا نتحركوا به هو 500 يعني نقدروا نتحركوا ب 500. alors on va passer le pratique. alors je vais vider l'écran. alors vider l'écran alors كنرد الشاشه بليطو الحاله الاصليه اللي كانت فيها. alors après غندوزو لا بارتي ديال لو مود دو فينيتراج. alors كما كتشوفوا معايا من كنطلع alors فوالا الليميت ديال لا طورتو. alors غنبقاو نعطيوها افونسي حتى تقرب تفوت لو لين. alors غنديرو افونسي 200 alors كما كتشوفوا معايا السلحفاه طلعت. alors on va utiliser هاد l'ascenseur ou bien la barre de défilement نزيدو نعطيوها ان افونس 300. alors كما كتشوفوا معايا صافي وصلت لا لين وصلت الليميت بلوتو ديالها الحد ديالها. alors غنزيد نعطيها افونسي 500. alors اش كنلاحظ 50 بلوتو alors كنلاحظ بان السلحفاه راها خرجت. alors ما بقاتش كتبان ليا في الزون دو ديسان ولكن لا بارتي اللي خرجت فيها ما كنبقاش نشوفها يعني واخا ندير افونس 200 ولا 300 ما غاديش نشوف. alors نعطيها روكول 300 باش ترجع لهنا وابري utiliser لو مود ديال الفينيتراج الاولاني اللي هو اونغول. وباش يبان لينا واضح بغيت انا نخدمو بالعرض يعني غادي نقلبو السلحفات ونشوف بالعرض شنو غيوقع. alors غنعطيها تون غوش 90 alors كما كتلاحظوا معايا هنايا. alors نعطيوها افونس نبقاو 100% حتى نفوتو لو ماكسيموم. alors 100 alors avance 200 avance 300. alors كما كتلاحظوا باينه اننا 300 غادي نخرجوا على الحد يعني غنخرجوا هنايا من الحد ديال الفناتر وديجا درنا اونغول يعني قلنا بان السلحفات الا مشات حتى خرجت خصها ترجع لنا لوطر كوتي. alors غادي نديرو اونطري. alors كما كتشوفوا معايا ديجا الى ديباسي ديك ليميت ورجعات لوطر كوتي. alors قلنا هذه هي لا بارتي الاولى اللي هي اونغول. alors نعطيوها نردو الفناتر ديالنا كما كانت. alors نردو المود فناتر ونديرو باغ اكزومبل افونس 1000. alors دون سو كاش كيوقع اوتوماتيكمون السلحفات غادي تمشي وما كتبقاش تبان. علاش؟ لحقاش رجعنا للمود فونيتراج ودون سو كاس السلحفات راها في كيلكو بار ايسي يعني راه بقات حتى كملات ال1000 ديالها ولكن هاد لا بارتي اللي برا الفناتر ما بانتش. alors مثلا الا درتو روكول 500 جو كخوا كو سا سرا alors كما شفتوا سوفيزون باش ترجع لنا للشاشه. alors كانت ديجا 100 ورديناها هنايا. alors deuxième partie شنو شفنا فيها. alors troisième primitive close. alors الا مشينا حتى اكتيفينا كلوز عطيناها مثلا افونسي 500 alors دابا اوتوماتيكمون غتخرج. alors كيعطينا ان ميساج لا طورتو اي سورتي دو لا زون دو ديسان. alors في هاد الحاله غتخرج نومبر دو با افون دو سورتير. alors الخطوات اللي غادي تقدر تحركهم قبل ما تخرج اللي هما 390. alors لا مشينا حتى درنا افونس 390 كنلاحظوا انها تقدر ديرها اللي هو لو ماكسيموم. الا دابا درت غا افونس ان با غيعطيني ميساج وغيقول لي جو بو با يسورتير. alors merci pour votre attention. alors je vais mettre la deuxième partie des primitives de propriété de tortue et après on va passer quelques exercices. alors merci une autre fois.